تنقلنا حنايا من الجزائر عبر تونس، تونس المغرب، فهمت؟ كانت المسافة شوية تعبتنا. على كل حال، على جال المنتخب الوطني هذه، mais الله غالب، حنايا كي نجو نتفرجوا الماتش هذا تاع المنتخب الوطني، التعب تاعنا يروح، فهمت؟ mais الله غالب، dommage، ما كتبناش ربي باش نتكاليفاو كيما يقول لك en direct، على المباشر، لكاس العالم، فهمت؟ والحظوظ مازالها باقيه. ونشكر بزاف الشعب المغربي. على كل حال، وقفوا معنا وساندونا والحمد لله، وحنا خاوه خاوه والحمد لله. الجزائر! وكان استقبال حار. على كل حال، مش اول زياره، انا ديما في المغرب. على كل حال، انا رايح جاي المغرب، فهمت؟ رايح ماشي وراجع المغرب. بصح الحمد لله ما لقينا حتى صعوبات في المغرب، وسهلونا كاع الامور. ونشكر كل ما كان في التنظيم تاع الملعب محمد الخامس، فهمت؟ والحمد لله، وان شاء الله نتكاليفاو. بقاو لنا deux matchs على كل حال، وان شاء الله نتكاليفاو فيهم يا خويا. شكرا جزيلا الشعب المغربي والشعب الجزائري، وتحيا الجزائر. 1 2 3، viva l'Algérie. وفيها خير. نقول لك انايا على كل حال، على حسب التسيير هذا اللي شراه هنايا، ان شاء الله Coupe d'Afrique هذه، كاس افريقيا، تجوز على احسن حال ان شاء الله. وعلى حسب الاستقبال هذا اللي استقبلونا الشعب المغربي، ان شاء الله في كاس افريقيا ان شاء الله نساندوا بعضنا ونوروا حنايا باللي حنا رانا مسلمين ولا للفتنه، والحمد لله. والمعاملة تاعهم والله العظيم احسن معامله، الحمد لله. ولا احنا ماناش نزكو، احنا رانا شفنا بعينينا، فهمت؟ والحمد لله. وربي يحفظ جميع كما نقول لك البلدان العربية والمسلمة. عندنا وما شفنا حتى حاجه، voilà، وما شفنا حتى حاجة من جهتهم، وشفنا احسن استقبال. رجوله الرجوله، قول لهم الرجوله. وتحيا الرجوله. الرجوله. 1 2 3، viva l'Algérie! 1 2 3، viva l'Algérie! خوا خوا. الاداء، كنا باغيين نربحوا الماتش، ما ربحناش malheureusement. Match nul, c'est mieux que la défaite. On va attendre le match prochain contre la Somalie puis contre Ouganda. On va voir, puis on va gagner إن شاء الله. On est sûr qu'on va gagner, mais ان شاء الله لازم نحسنوا اللعب تاعنا بزاف، صوالح خاصنا باش نروحوا Coupe d'Afrique ان شاء الله. مزيان اخويا، بارك الله فيكم، شكرا على الاستقبال. ورانا خوت، اول حاجة ما راناش خوت، رانا مسلمين، والمسلم اخو المسلم اخويا، رانا شق الخوت. بكم ثاني عندنا partout en Algérie، وكما استقبلتونا نستقبلوكم، وبلا ما تستقبلونا نستقبلوكم. مرحبا بكم. 1 2 3، viva l'Algérie. 100%، ولكن كاين 70% كما حنا نقولوا ضيعنا فرص كانت حقيقيه، ونخلوا التاجيل تاع التاهل ان شاء الله المقابلة الجاية ان شاء الله في اكتوبر. تم التنظيم في احسن الاحوال، المواطنين، la police، التسيير الداخل، الشرطه، كان في احسن الاحوال صراحه. حتى المواطنين اليوم جينا في الطاكسي قال لك اقسم لك بالله ما تخلصوا. هذا اكرام قليل ونلقاوه في البلدان المجاورة والعرب.